ايوه الكويت للكويتيين وليس للمصريين او اي وافد. لازم تفهمون شيء واحد، انتم مجرد ناس تشتغل عندنا. انت يا بنت انت مش فاهمه مصريين دول املوا ايه في بلدك. ده المصريين كلهم لو هتمشي من بلد انت مش هتلاقي ولا دكتور ولا مدرس، انت مش هتعرفي تعيش اصلا من غير مصريين في البلد دي. اتبسطت جدا والله، ناس كنا ماشيين بالعربيات بتقفوا بيتصوروا معايا وبيشكروا لي، وانا والله مبسوطه من قلبي يعني، عشان الكلام اللي انتوا بتقولوا ده احسن، ذا بيست برايس يعني، احسن حاجه كان ممكن يحصل معايا، اللي ناس راضيه بيه ومستنيين نشوف وش، وناس بدايله والله ما فيش احسن من الدعاء بتاع المصريين. محتاج اي مسج للناس يعني، مصر البلد اللي فيها ناس كثيره، ناس كثيره طيبه ومحترمه، وفيها دكاتره وفيها مهندسين، احسن ناس في الدنيا يعني. مصر عملت كل حاجه، ويعني مصر يعني انا بس النقطه في البحر، والكلام برضو حاجه قليله، وده اقل حاجه انا ممكن تعملها لمصر.